يعني الشخير في حد ذاته ما هوش مشكله طبيه، انما هي مشكله اجتماعيه. ما بتضايقش الشخص اللي بيشخر لانه بيبقى نايم مش سامع طبعا، انما بتضايق اللي نايم جنبه سواء بقى مراته. لا بس ما بيبقاش مؤشر لحاجه مشكله حقيقيه. هو بيضايق، لا هو مش مشكله طبيه، يعني الناس اللي بتشخر. طب ليه ناس تشخر وناس لا؟ ما هو ده معنى ان في شخير، معناها ان في مشكله في منطقه البلعوم ومنطقه الحلق، مخليه الهواء اللي المفروض يخرج بسهوله و طب ما معنى كده ان في مشكله برضه؟ في مشكله، بس دي مش مشكله طبيه، يعني ملهاش تاثير على صحه الشخص. والله ملهاش تاثير على الصحه، انما اللي ليه تاثير على الصحه لو بيحصل توقف ولا ان هو ولا ان هو مؤشر لمشكله كبيره ممكن تاثر على الصحه. لا، توقف النفس اثناء النوم هو المشكله الصحيه طبعا. ده ممكن يودي بحياته، لكن انا اقصد اقول ان الشخير في حد ذاته كعرض مش ممكن يقول لنا ان في مشكله خطيره الناحيه الثانيه. لو كل شخص عنده توقف في النفس اثناء النوم بيشخر. انما مش كل شخص بيشخر عنده توقف للنفس اثناء النوم. ففي ناس صحيين. طب لو ان هي اجتماعيا مضايقاها مثلا، طبعا لازم طبعا تعالجوها ازاي؟ العلاج بتاع الشخير مش علاج دوائي، هو علاج جراحي. علاج جراحي. احنا الاول المفروض لازم يتم تقييم الشخص علشان من الناحيه يعني نقيم الشخص كله، طوله، وزنه، مساحه عرض الرقبه قد ايه، وبعدين كشف على منطقه الحلق، اخبار اللوز وسقف الحلق والوهاه، يعني لازم الاول ياخد كشف كويس قوي. طب الجراحه ايه؟ فحص. الجراحات بتختلف على حسب تقييم الشخص ده. اولا المشكله فين بالظبط؟ المشكله فين، وبعدين في حاجه اسمها اختبار معمل النوم. الشخص اللي بيشتكي من الشخير او الشخير وتوقف النفس اثناء النوم، وانا بنصح كل الناس مفيش حد يخضع لجراحه علشان يعني الدكتور ينصحه بانه يعمل عمليه لعلاج الشخير او شخير وتوقف النفس اثناء النوم قبل ما يعمل الاختبار ده، اختبار معمل النوم. الاختبار ده بيروح فيه لمكان مجهز، بينام فيه 24 ساعه، بينام فيه 24 ساعه، وبيسجلوا بقى كل اللي بيسجل كل حاجه، عدد ضربات القلب والضغط ونسبه الاكسجين في الدم قد ايه، وبتسجل، ودي النقطه المهمه، النفس بيتوقف ولا لا، طبعا. وهل النفس ده بيتوقف علشان خاطر هو عنده انسداد في منطقه الحلق والبلعوم ولا هو بسبب تاني. وبعدين بعد تقييم الشخص ده بالكشف، ويمكن نحتاج المناظير ويمكن نحتاج اشعاعات، وبعد اختبار معمل النوم نتم نعرف هل الشخص ده عنده شخير بس ولا شخير وتوقف للنفس اثناء النوم. في ناس بتتضايق جدا من موضوع الشخير ده، فلازم ان احنا نجاوب عليها بشكل يعني كافي وافي يعني. الشخير علاجه علاج جراحي، ونسبه النجاح فيه كبيره قوي، ممكن توصل ل 80%. جراحي بقى بيبقى فيه ندبات ولا بتعملوها بمنظار ولا ايه؟ لا، بتتعمل من خلال الفم يعني. غالبا يعني المساله بتتضمن استئصال للسين اذا كان حجمهم كبير، استئصال اللحميه اذا كانت لسه موجوده، علاج المشاكل في الانف لو كانت بتشارك في الحكايه ده، استعدال الحاجز الانفي واصلاح القرنيات بتاعه الانف، استئصال جزء من سقف الحلق ومن الوهاه اللي هي المنطقه اللي بتهتز اللي بتعمل الصوت بالظبط. لو عندك استعداد بقى تعملي العمليه مدام دي هعمليها، وما عندكيش استعداد هم يستحملوه بقى، يعني هو يعني لازم الناس تستحمل بعضها يعني. انا زوجتي بتشخر حضرتك يعني، وعامله لي قلق يعني، كل شويه اصحيها. استحملها يا استاذ احمد، ايه المشكله يعني؟ ما دي حضرتك برضه بتشخر وهي بتستحملك. الخلع عشان زوجها بيشخر حضرتك. دي مشاركه وجدانيه. مشاركه وجدانيه، ايوه. يعني بتزعجك للدرجات دي يعني يا استاذ احمد؟ بجد والله. هتعمل عمليه يعني، انت موافق؟ ايه؟ هي ممكن تعمل عمليه، موافق؟ موافق. مسلمها يعني. هو موافق يعمل عمليه ولا لا؟ هو طب وانت في المقابل؟ انت في المقابل بتشخر ولا لا؟ حضرتك موافق تعملها انت لحالك لنفسك؟ هي العمليه بس عشان ما نقلقش الناس، ما هياش حاجه خطيره ولا. لا بس انا عايز اعرف الاجابه، انت موافق تعمل العمليه ولا لا يا استاذ احمد؟ ما يضرش في حاجه يا فندم. كل الرجاله بتشخر فعادي انت مش هتعمل العمليه، ده الطبيعي بتاعكم يعني. انا بشكرك جدا يا استاذ. انا بقول احنا في مجتمع ذكوري محدش يصدقنا يعني، الشخير بتحللوه لحالكم عادي، الرجاله يعني دي هيبه كده ويحسوا انه في راجل في البيت، لكن الستات لا، غلط خالص انها تشخر ولازم تعمل العمليه. انت لو حضرتك كنت متابعنا شويه من قبل، بس هو ممكن يكون كان على التليفون فما كانش سامع. فسريعا بس حضرتك تقول له الاجابه مره ثانيه. هو احنا بس محتاجين فحص لزوجة حضرتك او لحضرتك شخصيا، وبعدين نعرف ايه فين المشكله، فين المكان اللي فيه الضيق اللي بيسبب ان الوهاه وسقف الحلق يتحركوا ويعملوا الصوت بتاع الشخير. ده محتاج مجموعه فحوصات، وبعدين علاج الشخير علاج جراحي مش علاج دوائي خالص. طيب موضوع